هكا كمل معاه مع ديك الجمعية. السلام عليكم ورحمة الله، معكم منبر الحياة المغربية. عندنا دابا اتصال هاتفي من مدينة والماس مع احد السكان. تفضل، شكون اللي بغى يهدر؟ الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي. مرحبا بك لاله في منبر الحياة المغربية. قولي لنا شنو عندكم لاله في مدينة والماس؟ عندنا في مدينة والماس سيدي، حنا عندنا واحد الصحفية وواحد الرئيس القروية تيضحكوا علينا. اياس، كيفاش ضحكوا عليكم لاله؟ شرحي لينا. انا غنشرح لك. الصحفية جات عندنا دارت كاع اللعاقه وعلى العورين وعلى الزحافين وعلى الشارفين وداك الشيء، دات كلشي les extraits photocopie ديالهم بلا كارطات. اييه. قالت لهم انا غادي نجيب لكم، تيعطيوني الجمعيات في الرباط، راني تندير في مولاي عبد الله ديال اصحاب ال cancer، غادي نجيب لكم التعاون هنا، غنعاونكم، غنوقف معاكم. جمعاتهم اسيدي، تجمعاتهم، داتهم تدير الطلب الميريكان وديروا للسعودية وديروا تدخل الفلوس، دايرة قصر في الرباط، شاريه الدار هاد الايامات هنا في الماس ب 40 مليون، دايرة الديور مبرعه، دايرة كات اللي يهضر ليها تتقول لي سير فين ما عجبك، ما عندي ما نعطيك. وكاينه عضوية في الجماعة مع شرورو. ولا ترشحت في البرلمان وسقطات. ترشحت في البرلمان وسقطات. كملي. ايوا دات لينا رزقنا، مشات دات فوتوكوبيات د ولادنا، د الاعاقة، د الشارفين، د العورين، د العرج، داتهم تتشد عليهم الفلوس تتبرع بهم وصافي، وكل واحد مشى. يعني بشرات الدار هنا في والماس ب 40 مليون هاد الايامات، وبانيه تما في الرباط حدا في الحيد حسن مولاي الحسن، تما دايرة الدار قداش اللي جات تتشد على المعوقين، تدير الطلب للدولات اخرين وتتشد من المحسنين وتتاكل، وما تجي حتى هنا حتى شي حاجة، لا شي تعاوين، لا لباس، لا طحين، لا والو، لا جابت شي طحين ولا شي عدس ولا تتعطيه لامها في الدار، تتبقى تعطي بالحسانين لصحاباتها ولا عرفات وصافي. يعني شدات تتفرق لهم العدس بالحساني، وتتفرق لهم الطحين وتعطيهم قالوا سكر الوحدة غير لصحاباتها واللي عرفات والاخرين يعاودوا الرسوم. يعني شدات الملف ديالكم وباعت وشرات فيه. ايوا وباقي عندها لدابا الان، ولا جيتو السؤال والماس تراو كلشي يقولوا لكم دات لينا les extraits ات والملف ديالنا مشات تتبيع وتشري فيه. ومناش كتعانيو اخر؟ قولي لي شي بعض المشاكل عندكم اخرى. شي بعض المشاكل عندكم اخرى في والماس مع اللي كيمثلكم في قبة البرلمان محمد شرورو، مع القايد، كيفاش محمد شرورو راه قلنا لك اش تيدير محمد شرورو، حبابو كلهم شي وظفوا، شي دخلوا اللوزين، شي صيفطوا المعازيز وظفوا في الجماعة المعازيز، شي ديال تيداس، شي دخلوا اللوزين، شي خلاه في دارو داير ليه mandat تيعطيها ليه بلا خدمة بلا والو، شي مدخلوا هنا الخيرية ديال الفتاة العيالات ديالو تيتخلصوا 30,000 في الشهر، والاخرين المساكن اخرى راه جالسين بالجوع تيموتوا. اللي ما عنده معاه عائلة راه جالس هنا صافي. هادشي اللي كاين عمس. وهاد الايامات فاش كنتو دايرين الاعتصام وكطالبوا يعني بتغيير الوضعية او بتحسينها، كيفاش تعامل معاكم؟ جاب لكم السيمي وجاب لكم الدراك؟ تعامل معانا، جاب السيمي وهجم علينا ودا لينا الملايات وداو لينا الطناجر فاش تنطيبو وداو المجامر وما نعرفين نحطوهم، وهدموا علينا الخيام وصوتوا العيالات وصوتوا الدراري وشدوا واحد الدري داو وتبعناهم la brigade ودرنا la brigade عاد طلقوه لينا وعاد جينا، وراه باقي القضية هي هذيك دابا، راه باقي السيمي هنا وصافي. انتم باقيين معتصمين لحد الان؟ لحد الان. غدا ثاني غادي نعاودوها، غدا 20 فبراير غادي نعاودوها، راه درناها اليوم وغنديروها غدا. وانا غندوز لك امك فاطمة تقول لك شنو غادي يديروا غدا. هاك دوزها ليا. ولدي تفضلي ام فاطمة، قولي لينا، وضحي لينا. ولدي هاد الناس راه تيقلبوا على شي حاجة، هاد الناس راه التهديدات خطيرة عندنا. وعرفتي هذا السيد هذا اللي كيقول لهم انا درت لكم، اش درت لنا؟ كيقول لهم انا ما عندي ما ندير لكم، كل ما جبنا شي وثيقة قلنا ما عندنا ما نديروا لكم. القايد كيهدد. الو الو كنسمعك، غير كملي. ولدي. تيشعل العافية. اللي تيقول لهم جريو عليهم. دخلت عنده قدمت له شكاية. اييه. قلت له الله يخليك هكا هكا، قال لي شرورو تيحكم على المغرب كامل. شرورو كيحكم على المغرب كامل. اييه، وكاينه ادلة، وقلت لي الجمعية ديال اموتل وسرهام فين هي اللي كتنشط عندك؟ قال لي ما نعرف، قال لي شرورو، قال لي كيحكم على المغرب كامل. كملي امي فاطمة. ولدي هاد الناس راه خطر، تيشدوا الرشوة، الجماعة شي خدام وشي ما خدام، ضابط الحل المدني كيتفلى بلا وقت، مفوض ديالو كيتفلى، كاتب العام كيتفلى، كلشي كيتفلى، كلشي الفلوس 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 على الجد، ما خدامينش هاد الناس. حنا خويا راه تقارنا في هاد البلاد. امي فاطمة بغيت منك واحد التوضيح بالنسبة لهذاك السيد اللي خدام في الجماعة اللي قلت لي غيوقفوه. جاتو الاخبار، جا بلاغ، قالوا لي سميتو انت نهار الثلاث ما كنتيش، ونهار الثلاث حنا راه الدنيا راه مقلوبة وداكشي، جيتو تكرسوا على الناس نهار السوق والناس ما هو راه خدام. كيفاش انت مدور لي السيمي والناس كلشي هاربين، بغيتي هو يبقى بوحدو في الادارة؟ عندك الحق. او انت كاع ما كاين، انت كاع حتى موظف ما كاين، موظفين ما عندناش في الجماعة، والسمساره والشفاره، السجلات مزورين، ضابط الحال المدنية شفار، المحكمة خاوية ما فيها حتى واحد، الشاوش ولا كيحكم علينا. امي فاطمة ابا تكلمي لي شوية على الملف ديال الانصاف والمصالحة. الانصاف والمصالحات انه وقع فيه التخلويض، احداث والمس ما تعطاش التوضيحات هي هذيك. كاينه واحد الجمعية سميتها اموتل درهم كتصرح بوحدها وكتهضر بوحدها، ما حضرتناش اللجنة وتلاعبات في الملف وقساونا، سمعتو كان الشهود وكاين ادلة وليدي. هادشي راه بزاف، هاد هو المس زعما هادشي اللي كيديروا هاد الناس، خداو علينا الفلوس وكنتمناو دابا كنتسناو اجبر الضرر، وكتبنا الرسائل وبغينا اللجنة تقاسي الحقائق والضرب على المتلاعبين بحقوق المواطنين الابرياء وما داروا لهم والو. امي فاطمة اولدي، شحال ديال الفلوس كتدخل من والماس في العام؟ شي 11 مليار، 10 المليار؟ بعداك انا ما عنديش، قال لك غير 2.5 مليار ديال سيدي علي. سيدي قال لك انا نعطيك الاخت تقول لك شحال. 3.5 مليار ديال سيدي علي، بين سيدي علي والماس. هذه 3 مليار ديال سيدي علي والماس بوحدهم. هادو غير ديال والماس وسيدي علي بوحدهم، بلا داكشي الاخر ديال الغوابي والمارشيات وداكشي، هادشي غير وزين. واللي ما عندنا حتى سبيطار، وما عندنا حتى سبيطار، سبيطار واحد ما كاينش. ما كاينش اسيدي اللي يعطيك حتى الكينه د السخانه، ما كاينش اللي يدير لك حتى شي شوية ديال القوة تكون سميتو تديك l'ambulance حتى الخميسات. اللي تيولدو تيمشيو مساكين تيموتو معذبين حتى للسويسي، تيصيفطو حتى الخميسات غاديين في الطريق الطويلة حتى المكناس. اللي عنده التحاليل وما عنده باش يركب ولا باش يخلص يمشي حتى المكناس ولا خميسات. والمهم اجيو تشوفوا داك الطريق في الماس وتجمعوا وتشوفوا وتسمعوا الادارة تتبنى وتتسد، تيخسروا الفلوس ما كاين فيها حتى شي واحد. المحكمة عندنا قدها قداش فيها واحد السيد كاتب العمومي، كاتب الضبط، تيتسنى شهرين 3 شهور عاد يطلعوا. كاين الملك عندنا والقاضي يدير الجلسة، ولا ما كايناش ديك الجلسة خصك تهبط الخميسات. تيهز هذاك كاتب العمومي تيقول لك كاتب الضبط هاد سميتو هاد ال dossier ديالك سيري الخميسات ولا دبري راسك. ايوا هادشي اللي عندنا سيدي، ما عندنا محكمة في الماس، ما عندنا حتى شي حاجة. خص يكونوا عندك الفلوس بزاف باش تمشي تغامر في البلدان اخرين، والدرويش ما عنده لا ما ياكل، لا باش يسافر، لا باش يخلص، لا باش يدير تحاليل، لا باش يشري الدواء، لا والو. l'ambulance تيقول لك تعطي 7000 ريال، 7000 ريال عاد تديها ديال الجماعة، اعطيوها للمعوق، اعطيوها للمعوق، اعطيوها للدرويش بالفلوس يخلص لي ما فحالوش l'ambulance ولا ما يديهاش ولا يدبر راسو. بزاف ديال والبرد علينا. نعم حنا في لاطلاس، البرد، الثلج، العود ما عندناش، ما تيتباعش، ما تيتباع عندنا العود، ما تيتباع عندنا الفخر. وحنا في الاطلس، جبل الاطلس فيه البرد، فيه الثلج، فيه الرواج، ما كاين حتى حاجة، ما كاين عندنا. نعم سيدي، كنشكركم على التوضيحات وبإذن الله غنوصلوا صوتكم. إن شاء. عاركم، حنا في عاركم ما نوبوا علينا، ما كاين اللي يوقف معنا. كيف قلتيها دابا حتى حنايا كنقولوا للمسؤولين بان راه هذا الشيء اللي سمعنا راه يدمي القلب. خاص المسؤولين يبعثوا شي لجنات لتقصي الحقائق في اقليم والماس، وان شاء الله غادي نوصلوا صوتكم. وما بغيناش هاد المفسدين يبقاو عندكم، بغيناهم يبدلوهم كاملين. شكرا، والله يرحم الوالدين، وشكرا شكرا، الله يرحم والديكم ويطول عمركم. امين. لاله. الو. الو امي فاطمة. عرفتي انت شوف انا غندوزك عاوتاني السيدة. هضري على شرور ما ويتي كتعقيدين. الو. الو لاله، مرحبا بك. وليدي وشو هو وليدي؟ نعم لاله. وشرور سيدي اخي عقيدين وانصوت غيف ولا خياكش الحاج سا يا اختي على اختي ارتيرزن فواخنيخ انا يا اختي عقيدين يكوساخ يكوس عيالين يكوس كلشي دا الحوايج دا الكواش دا الكوكوطي دا كلشي دا الكوامري دا كلشي وكلشي وين ولا خياكش الحاج كلشي وين سيوي. اي والسيكات غير غتعلو تمارك من جا وين كلشي وين. اشوف وليدي. نعم. امي لا يرفع ما اسمي الرزق رزقوا هذوك ما غاشي غالي شنو هذا شي جيب هذا شي هذا شي بي ما قال ربي كا غير تاكتو لا وليدي المجرمين يرزقوا يقيم والو لا المحكمة لا والو اسنك انت القاضي التحقيق يرزمست يمشى الفلوس يرزمت يمشى رشوة يرزمت يقمي وسدي عكاز والو غير الله اللي ما يتعتاق والو غير الله والو سلبت غير المعوق والو المحكمة والو القانون والو تعاون والو محسنين والو ايوا المركوب والو المعيشة والو وسالبة ولا يفوق ما فيه قبر والو غير الله هيا سمي ويلقاه والو الشغل يجي والو صافي يا امي غير خير ربي امي غير خير ربي. شكرا وليدي. لا شكرا على واجب لاله، يا ربي يوصل صوتكم للمسؤولين. الله يرضي عليك وليدي، الله يرضي عليك، ربي يخليك. امين يا رب العالمين. علي عزيزي لاباس؟ لاباس امي فاطمة. لا بغى عندنا شرور يجي عندي نطرقهم لين نقاط على الحروف. كاين الشهود، كاين الساكنة، ما كاين عندهم حتى شي حاجة، مقصيين، عندهم كار واحد كيبات هنايا، المشاريع ما كايناش، حابس علينا كل شيء، وطارميلات فيها الفساد، وبني الادارات مسدودين، عرفتي ما كاين موظفين سالتين، راه ما عندنا حتى شي حاجة. كنشكرك امي فاطمة. والله يرضي عليك اوليدي. امي فاطمة كنضطر نقطع معك الاتصال دابا، على امل ان شاء الله اننا نبعثوا هذه الرسالة ديالكم المسؤولين في انتظار المستجدات وفي انتظار رسالة اخرى ان شاء الله. درتي داكشي؟ ان شاء الله. يلا السلام عليكم. صافي.